لا اله الا الله، الامور حلوه حلوه. ها توني جاي من النوم، ماني متوتر. اي والله سمعنا يا فان بالله لو بيتين. ايش تبيني اقول؟ علمني واقول اللي يعجبك. مثل خج يا غزال. غزال محتري الرجال يعطينا بيتين. ما قال يقول وش يقول؟ يول جروح القلب لطال السكوت. قوت خوف يطري علي ولا عليك؟ لطاحت الدمعة تطيح بدون صوت، جفت دموعي في رجل وصل احتريك. بنيت لك في القلب بيت من البيوت، سقفها مشاعر عشق وجداره سميك. يموت راعي الحب ولا ما يموت، تنصدم لو شفت حي يموت فيك. طعنها تفوت وفي طعنه ما تفوت، يشينها لا جت طعنه من يديك. ما ادري خدودك كيك ولا شفاك توت، انا بدوي نحسب ان التوت كيك. ولو انت نصراني نصيت الكهنوت، تجيب كل بابا زعيم الكاثوليك. بس انت ما بين الكويت وحضرموت، ادل بيتك بس ما ادري كيف اجيك. يا سلام مضى. انتظر شوي. عطنا بيات والموقف. اي موقف؟ موقف الحين موقف التوتر هذا. البيوت البرايم ما في غيرها. مشي من الفرقه اللي جات بعد اجتماع لو انها في ديني، قلت مالك لو. يا سلام. يضيق صدر اللي اضطروا علي الوداع، انا اشهد ان المفارق جرح ما له دواء. مشكول اعيش في نزاع، اقولها في هوا ولا بلي هوا. مشى من الفرقة اللي جات بعد اجتماع لو انه في ديني، قلت والكل. يا سلام. قلنا في ديني ما طلع. لا فيه بيتين بشلها لكم. تذكرت يوم اقول يا دنيتي تكفين، ودمعي على خدي وقامت تفهمني. تقول المفارق شين والقرب يمك زين. طلبتك يا ناصر بن سعد لا تفارقني. سلام. الله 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 الله. سيف واضح عندك بيت. ها؟ اسلم يا بيتي. بيوت اللي انا الله ينشبك. الله ينشبك. يقول ابتسم لي انا محتاجك وضايق. اي بالله. وابتسامة وجهك الطاهر مبرر. كل ما مريت من بين الخلايق مرتك ما هي بحي الله. مرة سولفت عنك الثواني للدقايق، وسولفت عنك الكواكب للمجرة، والقمر من حقه ان جيتي تضايق لك احلى منه مليون مرة. بس باب الصراحة والحقايق حسرك الدري ما هو بيحتاج درة. كل ما تلبس ان الالباس لايب حلو. بس لا والله الا حلو مرة. يا سلام. تستفز الورد. لا جيت الحدايق ما لوم اهلية تشره، ما لوم لا زعل ولا تشره. انت تمشي وتبسم وانت فايق ونرد ناظرك وتموت حرفه. يا سلام يا سلام. المنديه صدق في البطايق يكتبون بصورتك لله دره، يا ما شاء الله في الجواز وفي الوثائق وجعل العيال تشوفها منظر. يا سلام. المندي فهد بن سعد نبي حق البكد اللي تكفى، انا احبها والله. هلا هلا يا مرعب. مرحبا يا بن شرعان، اقولها بالخاطر المسفهلي. لا جيت في لندن تلصرت في لندن تلدنت لندان، وبشرك عن واحد جايز لي ضامر بطن واسود شعر وادعج عياني تل نظرات الرياجيل تلي الى مشى كانها من انتاج مروان اللي على خل الجمال متعلي. لو فرس يشوف الشيخ جوعان دفع عليه الغالي الواجد اللي يجيب للرجال لكزز ونيسان وبرجوع عماره راهيه في حولي. صدفته العام ومعي كان سلمان، وخليت سلمان بن غيده يولي. قلت استاذنك يا كحلان اذن وما صليت بروح اصلي. قال الله يعمر فؤادك بالايمان، اذا اتصلك ناعس الطرف قل لي مثل درب اللي حصل لي ما كان حصل على عرض اللي حصل لي. يا سلام يا سلام. فهد
فهد بعد هو اللي يقول لا هو ظنت اللي يقول اضيق لا شفت الرخوم تصلي ما ودهم يدخلون الجنة. الطائعي يوم يقول جيتكم 20 مرة وشفتك مرتين من بعيد وكان عيونك تقول أبيك أبيك. طيب. الله اللي بدل حسرتين وفرحتين تبرد الأيام ذي حرت الأيام ذي. يا سلام. تدري إني ميت فيك من ذيك السنين وأبغى أقابلك لأجل أقول أموت فيك. أنت كلك ما تبين وحبك ما يبين مش قول منفرد وأقول أبيك ومش قول أجيك وأنا أجيك. أنت حر قلت زين وأنت حر قلت شين وش ظنك لا تعذرت بطلق عليك. يا عصات الخزران وريح الياسمين لو يجي بين الحياة والدري كان جاء الدري كنت ساحرني بجسم وفاتني بعين مستحل مهجتي ما معك فيها شريك. يا سلام. الحصى لو يلمس شيء من جسمك يلين البنادم كيف بالله لو يلمس يديك. يا سلام. ما ادري ايش يقول رحت قدامك مش قول طحينه وهن يقول سلمت السويك لو يجيبك جاه جبتك بجاه الطيبين ولو يجيبك مال ببيع بيتي واشتريك. يا سلام. يا عصات الخزران وريح الياسمين لو يجي بين الحياة والدري كان جاء الدريك وين راح قال ما ادري ايش يقول رحت قدامك طحينه ومثل اللي يقول سلمت السوق. يا سلام. لا في ابيات اللي قلت مرتني دروس الزمان بعد فرقاك. طيب. وزمان ناصر ما طفش من دروسه. طيب. صبر تراجي ربي تعود والقاك وطول علي الوضع والوضع حوسه كني محمد يوم اناديك وباك يومه قرى شطره وضيقه يحوسه ودي بك وبيك وباك وابغاك بس الزمن حوط علي بضروسه نواف زوله ما لها اشباه نفداك الشمس خده والدلع من طقوسه بالمختصر ودك تحطها مخباك واللي ابدا طاري تقدر تبوسه. ايش يقول حزمي بن سعد يقول يا المترف اللي يخطف اعماق الاعماق يا المترف اللي تخطف اعماق الاعماق سوالفه دايم بديتك ولبى ولبى يقول انا مربع على حسن الاخلاق وقول صادق والله انك مربع. يقول يا الفاتنة مجروح والجرح سبتك لا يا الفاتنة اللي في جروحي تطب اشتقت لك والحب الدم يجري ماني على اللي في خفوقي مكذب انا احبك وانت يا زين تدري ما كنت احسب انك بجرحي تسبب وان جيت تسالني عن الحال ما ادري الحزن جاني ضيف واصبح معذب وعزم ربوعه وسكن وسط صدري. سلامتك. انا اقول عظيم السعد سلام كل الليالي ترابت ما طيب انا اخوك وزهمني اللي شانت اخوان طيب ما معي مال صح اسلم عضي دسعد كل الليالي ترابك مر حط مايكك عندك اسلم عضي دسعد كل الليالي ترابك مر طيب وانا اخوك وزهمني اللي شانت احوالك طيب معك شر ولا خير معك خير ولا شر وذي عاده اللي بالمواقف تهيالك تهون المصايب كل ابوها ضغطة زر على رقم جوالي ولا على رقم جوالك. جوالك يا سلام يا سلام. لا حزمي بن سعد بعد شوف ايش يقول. ذكرتني فيه. يقول قام سيل الموادع يجرف القلب جرف. عرف. يوم جتني توادع ما هو بودها. الدموع اربع اربع كل دمعة بحرف تجتمع كلمة احبك على خدها. حزمي اللي يقول اتقدم باسمي الباهي وانا متباهي. والامور الثانية يغنيني الله عنها. كلمة الشاعر ما هي باللي تكبر جاهل لا تقدم على اسمي اسمي اكبر منها. يا سلام. اخي في ابيات ما ادري من شاعرها اللي يقول الليله هذه واضحه ليله فراق حاولت اعديها وعلي التعدي طيب ظروف ما تنطاق ولا راح تنطاق صد القدر ما هو بصدي ولا صد تعال خذني بين يديك مشتاق قبل ان تفارق حط يدك بيدي ودي اجلس معك ساعه حبايب وعشاق ومن بعدها عاد كيفك لو صرت ضدي فيني خليط اشواق بشواق بشواق واصل من كثره الشوق حدي. يا سلام. لكن غير دامي اللي يقول ثلم بعد حياة طوري له عوق ولا صايب وعوق ورا يمشي مثل المشي المعوق لا الله ما أنا بحافظ هذه لا والله اسمعني أبي لا حلو ما فيها شيء أبي اللي يقول شو يقول إيه حباه